We are really happy to be here. Gracias. Thank you very much, Gerard Piqué. Gerard Piqué. Awa. Sergio Busquets. وزافي لجوردي ألبا. مهرجانات بيروت الثقافية وبلدية بيروت بيقدموا أول فيلم صور متحركة من صناعة لبنانية 100%. لما بيروت بتفقد ألوانها، نجمة رح تغرق بعالم الأسود والأبيض. أنا اسمي ميم، يعني أساساً مرتبين بس بيهمجوني ميم. ما تاكل هم، ما تاكل هم، واتركها علي يا عم. ما تاكل هم، ما تاكل هم. واو، زبطت. إيه لك ما قلت لك روح سلمني على الحب واعطيها لون القلب للسنيور زعتر قبلك الأحمر منطقة الحمراء بعده حبيها. سمعتوا إيه خبرية من توطية الأشغافية، ناطرنا جرن غير شكل تلعب وجنا مزاغية. شكلك من يوم بالظاهر بس ما بنغش بالمظاهر، لأنك عم بتساعد منك رخية وقاعد. رح أعطيك هالهدية. أنا ميم عم فتش على اللون الأرجواني، كيف فيك تساعدني؟ جاي عم تلف لبنان حتى تفتش على الألوان، مسمى حالك لبناني لازم لون الأرجواني. يلا تحداني يا مين منك عارف أنا مين. أنا اسمي ألف من أيام الفينيقية اكتشفنا الحرف واخترعنا الأبجدية. أنا اسمي ألف. ميم ميم عجل عجل نط على ظهري. ما تخاف رح اخذك من هون. شو هيدا؟ شو صار؟ هيدا خشة كومي قديمة من الزبالة والأغراض. وثق فيي يا تيتا، لازم ترتاح شوي قبل ما تكفي مهمتك. بشكرك انك عم تهتمي فيي، بس فيي اسألك سؤال؟ ليه بتعيطيلي تيتا؟ نحن بنقرب بعض؟ أنا تيتا شختورة، بعيط للكل تيتا. إلي هون بمينا طرابلس سنين، بجيب سمك وبركة للناس الطيبة بالمنطقة. بدي قلك إنك ولد فريد من نوعه، ورح توصل الحب والطيبة مش بس لقلب بيروت، لكل شخص بتتلاقى فيه. شو هيدا ولو؟ دنيق، رح يصيروا الألوان معي بوزة. بوزة؟ مرتبين بوزة؟ شلي كيلو مشكل لتصغر. شو؟ منو هي بوزة؟ الهيئة جاي قاصدني، قلي شو بدك مني؟ إذا كنت ناوي عالخير اسا احكي وطمني. أنا ما شفته إلا بالعتم، كيف شكله؟ هو ضخم مجوي وبشع. حدا عم يحكي عني؟ مين؟ تخبى وراي. هو قوي وقاسي. كفي. هو جبار وكتير وسخ. هيدا أنا. نعم، هيدا الشي المجوي ياك، كل ما يمرق من هون بضل مدري قديه عم نظف الوسخ ورا. فإذا خليني فل هلأ وبعده من هون إن شاء الله أوصل على بيروت قبله. خير خير يا صديقي القبضاي، وما تعتل هم، قرب الفرج. أنا راجع على بيروت لأتحدى خشي. مش مهزوم يا ميم اللئيم. رح كبك وأكسرك انت وأحلامك وألوانك الما إلها عازة. ساعدوني. شوقوني لشوق ألوانك يا بيروت، رجع الطير. نحشش على قرميد البيوت، رجعنا نغني ونرقص.